السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنديروا دي ميني بيتزا. اون بوزوان هنايا واحد بلوس كو 500 غرام، واحد 600 غرام فرينه، 600 غرام. ابري اون غروس كويير سوب تاع خميره فريمون بلان بومبي. وهنا بتيت كويير سوب تاع سكر. واللي ما عنده السكر هي دو بريفيرونس نستعملوا الحسل، مي انا درت السكر باش تجي سهله. وندير شويه ما، درت ان تخو. ها ولا درت ان تخو، درت فيه كيما الخبز من نخدمو الخبز. غادي اون اتوندر هاي تتخمر. غادي ندير ان اوتر تخو هنايا ان اوتر تخو. او شنو نديرو هاك باش يبان هكا. وندير فيه لويل دوليف. لويل دوليف يليق لي او مينيموم فيه هادي 600 غرام فرينه. الا درتو 500 8 مغارف كبار. غادي ندير هنا 10 انايا دي كويير سوب. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. درت دي كويير سوب تاع لويل دوليف. مينتنو خلي هذيك الخميره تخمر. ونسيتكم هنا راني دايره في الماء، راني دايره الملح ماغري درتها مع الخميره، راني دايره الملح. نخليها تخمر ونعاود نولي. بعد ما خمرت هاي انا غادي نبدا نخلط في لاباط نورمال بيدي، ونقعد نزيد في الماء اون فيغ ميزور. وهذاك جيساي باش ندخل هذاك الزيت، هذاك الويل دوليف، باسكو انا استعملت زيت زيتون، ما استعملتش زيت نورمال. يدون غير باش نقولكم بور لا تيكستور تاع الاخر ولا لا بات تاع الفو كو سوا طريه على تاع الخبز. ابخي باسكو ابخي غادي نستعملوا الملح لو سال اللي قاعد لي تحت، باسكو ابخي نقعدوا نستعملوا فرينه من نورقوها ونخدموها صافا هكاك. بور العجين نعجنوها واحد 1 مينوت با بليس، باسكو انا داير بزاف خميره تفاصون تجي طريه. غير باش نقولكم هاد لا فيديو غادي ندير 4 فيديو او ميم طون، مي غادي نسيباريهم اشاك فوا راني نقول السلام عليكم. مي هما سي بور ان بوفي، مي غادي شاك روسيت غادي نديرها وحدها. جو بريفير باش هكا لا فيديو تجي صغيره قصيره والناس ما تملش، و ميم طون باش يكونوا عندي لي في ان بتي بو. صاي دروك نعجنها واحد 1 مينوت ميم با، ونخليها تعاود تريح. ابخي نديغازيها ونوريكم كاسكو جو دوا فيغ ابخي. طلعت العجينه ديغازيتها ديجا، خدمت شي بارتي باسكو جافي ان بروبليم تاع تصوير تاع فيلماج. غادي نحكم العجينه تاعي نورقها نورمال. هذه تاع البيتزا نورقها نورمال باسكو راني دايره شحال من فيديو اليوم. البياس تاعي هذا 8 سنتيمتر تاع الديامتر، القطر تاعها 8 سنتيمتر. ونخدم هاد لي بياس تاعي كامل عجنه. نحكم لاصوص تاعي، لاصوص طوماط، نقبض بالمغيرفه هكاك. لاصوص درت فيها الثوم، طوماطيس كونسونطري، طوماط كونسونطري، وزوج حبات طوماط نورمال طحنتهم، ونص بصله ان دومي اونيون. وابخي نقبض هاد الزيتون سوا ندير هذا ندير هكا حبه زوج حبات نوار، ندير هنا سي ميو
باش يبان، سواء ندير حبه نورمال هكاك، ندير شريته مخلط هكا. ابخي نحكم الفرماج تاعي. انا درت هذا 3 فرomاج تاع سبيسيال بيتزا. نحكم الفرماج تاعي ايسي باش نديره جوست في الاخر باسكو كي يحرق فيه موتزاريلا هذا. ونكمل بهاد لا فاصون نديرها في الفور 220 دوغري ونديرها تو طون با، نطيبها غير من التحت باسكو باش تقعد بيتزا طريه وتقعد شابه. ونوريكم الريزلت. voilà le résultat تاع لي ميني بيتزا. pour 600 غرام تاع فرينه elle m'a fait 70 pièces. franchement c'est économique و rentable. لا كويسون ما يديرش تكون فريمون كوي، ماشي خضره وماشي يعني خليتها طابت، كنت درت لها بابي كويسون بور الطراوه تاعها يعني تخو مازالت حاميه مي ميم تبرد. ميم تبرد ان شاء الله تقعد طريه. وهذاك الفرomاج ديره في الميكرو صاي يحمى. ان شاء الله عجبكم الفيديو و على بروشين فوا ان شاء الله. السلام عليكم.